القصة ديالنا كتبدا مع واحد القرع اللي سميتو جيف، قاتل مأجور خدام مع منظمة مكسيكيه كينفذ المهمات. ناض في واحد الصباح شاد الدوخه، بقى كيقول مع راسو واش واكل شي حاجة ماشي تلهيه، حتى لقى واحد السيدي محطوط هزو خدمو. بان فيه واحد راس المسن سميتو ريكي، خدام حتى هو مع المنظمة وما كيتحاملش مع القرع. قالو انا عارفك ما قادرش تتحرك، انا هو اللي غنصفيها لبوك، ها انت شوف راسك ملي كنتي ناعس خدرتك ودقيت فيك حقنه ديال السم، وقال لي غادي تموت بالعرض البطيء. هادشي اللي دقيت فيك راه سم صيني، الا طولتي باش تموت ساعة ما غتفوتاش. سالا الفيديو القرع حقد، هز التلفازه خبطها مع الارض فرشخها، دبر فيها راس المسن. القرع هز التليفون عدم وخرج كيجري، الجيران كيطلعوا عرفوا القرع سعر غينوض العجاجه. هبط طلع للطوموبيل وحفط على ال accélérateur، دير داكشي ديال الرالي ما كاين غلاشي في الرويد، وعيط على خطيبته اف ما كتجاوبوش، عيا ما يصوني ليها. مورا عيط على الدكتور ديالو، جاوباتو السكرتيره ديالو قالت لي راه ما كاين شنو بغيتي، قال لي بغيت نشرب معاه قهوة وقولي ليه راه القرع كيموت. اقطع عليها، بدات كتبان ليه الضبابه، بدا كيقاوم وقرق على ال volant وزاد ورك على ال accélérateur، وعيط على كايلو اللي كان خدام معاه بركاك كيجيب ليه الخبارات. قال لي انا راني كنموت، ريك راه حقني بسم صيني، وبغيتك دابا تخرج تقلب عليه فين ما بان لك تعيط عليا. اما قطع عليه عفط لواحد ال boîte، ادخل شنق على واحد العنطيس سميتو ارلوند، قالو فين هو ريكي؟ قالوا راني ما عرفوش فين كاين. حتى العناطه صحاب ارلوند دخلوا بسلاحات دوروا القرع. ارلوند قال لهم غهبطوا سلاحات هذا راه صاحبي، وقال القرع انا براسي كنقلب على داك ريكي، القاه نقردو ونعطيه الكلاب ياكلوه. القرع بدات شاده الدوخه هبط الارض، قال العنطيس عطيني شي حاجة ديال النفحه البيضاء. قالوا ياك انت ما كتستعملش مخدرات؟ قال له اعتقني راه ماشي لخاطري. عطاه واحد الخنيشه، القرع شده شمه كاملة. العنطيس قال له اش واقع عليك؟ قال له راه هاد الحالة اللي وصلت ليها بسبب داك ريكي، غنشدو غنفصلو. خرج ركب على طوموبيلته وعفط، عيط لي ريكي قال له باقي ما بديتيش كتقلب عليا؟ القرع قال له غنجبدك من تحت الارض وغنصفيها ليك. راس المسن كيتحلف عليه وقال له قبل ما توصل ليا غيكون داك السم صفاها ليك. القرع قال له ملي غيسمع الزعيم ديالنا كارليتو هادشي اللي درتي ليا غيقلب عليك معايا. راس المسن قال له راه في خبارو هادشي اللي درت ليك وحتى هو باغي يتهنى منك. حتى القرع جاتو مكالمة من الدكتور مايلز، قطع على راس المسن وجاوبو قال له راني كنموت راه تحقنت بسم صيني، شوف شنو غادي دير ليا. قال له شنو هي الاعراض اللي كيجيوك؟ قال له الدوخه ومرة الضبابه في العينين ما كنبقاش والو، والجسم ديالي بديت كنفقد الحركة فيه. حتى القرع دخل بطوموبيلته لواحد المول والبوليس تابعينو، وهو عند بالو شاد الشارع ما مسوقش العالم. الدكتور قال له راه عطاك كوكتيل بيكين، والقرع جالس كيلاشي في الرويد في وسط المول كيبانوا ليه بحال الزناقي. الدكتور قال له الا بغيتي تخفف الاعراض ديال السم ما توقفش من الحركة، تنعس غتموت، اجري طير دير شي حاجة ما توقفش. حتى القرع تقلبات بيه الطوموبيله، اخرج من الطوموبيله عاد عرف راسو باللي في مول، اتحرك كيجري باش يخلي الجسم ديالو محرك والضربات ديال القلب يبقاو طبيعيين. اخرج من المول شد واحد الطاكسي تحرك بيه. القرع بدات كتشد فيه الحالة والاعراض، اتفكر خاصو ما يحبسش من الحركة. قال مول الطاكسي زيد في الصوت ديال الموسيقى la fin ديالها. القرع بدا كيتنخض باش يخلي الجسم ديالو محرك. مول الطاكسي كيسحاب ليه غتفروح، حتى القرع بان ليه واحد السوبر ماركت قال له حبس هنا. دخل السوبر ماركت هز اللي خدام في la caisse نشرو في الارض، قال له دير شي حركة نصفيها لك، وتحرك هز واحد الخنشه ديال الميكا اجمع فيها كاع المشروبات ديال الطاقة باش يعاونو يخليه مركز. اخرج ركب في الطاكسي بدا كيشرب في الكانيطات، وقال مول الطاكسي ديني الحي بيفرلي باش يواجه الزعيم العصابة كارليتو. وصل لعندو كان كيعوم في ال piscine، هبط لعندو كارليتو قال له باقي عايش. القرع ما قدر يدير ليه والو، عارف رجالو دايرين بيه. قال له راه عرفت حتى انت باغي تهنى مني، ولكن انا جيت تلقى لي الدواء مضاد ديال السم اللي عطيتوني. كارليتو قال له هاد السم جاي من الصين وما عندوش لقاح مضاد، وعلى حسب العلم ديالي هاد السم صايب من الحمير. القرع بقى كيشوف فيه، قال له عطيني غير البلاصة اللي غنلقى فيها ريكي. قال له راني ما عارفش انت راك قربتي تودع. القرع خرج من ال piscine يمشي يقلب عليه راسو. مع خرج مول الطاكسي قال له ما غاديش تطلع معايا في الطاكسي بهاد الحالة، كلك فازق. القرع مسطي قصدو شدو لاحو وقال للناس هذا راه عدو الوطن. شدوه العيالات بداو كيفرشخو فيه. القرع ركب في الطاكسي وعفط وكيشرب في المشروبات، حتى عيط عليه الدكتور قال له الطيارة ديالي غادي تتعطل، خاصك تاخذ واحد المضاد سميتو ايبين، خذ منه 10 مليلتر غادي ينشط لك الاعصاب وغادي يخليك مركز باش ما تنعش، هذا غير dépannage بين ما جيت. مع قطع معاه عيط عليه كايلو قال له راني جبت لك واحد الخبر باقا بميكتها، خوريكي اليكس كعمر في واحد المطعم انا واقف قدامه دابا. قال له تسناني تما انا جاي عندك. مع قطع مع بعث معاه قال له فين هو؟ قال له راه لداخل. قال له تسناني هنايا حتى رجع. تحرك للمطعم دخل في واحد السربايه قلب ليها البلاطو وقصد direct الكوزينة. اليكس شافو جبد سلاح وتبعو للكوزينه كيقلب عليه حتى خرج من مول المطعم. القرع بعث معاه بمقاده طير ليه يد وشدو فينا هو خوك. قال له راه هو اللي غيصفيها لامك. طلع عليه وبدا بيد وحده كيدخل القرع حتى جا كايلو هبط عليه بمدلك للراس. اليكس ناض تابعو القرع جبد سلاح بغا يتيري فيه، لقاه خاوي تحرك السلاح ديال اليكس اللي بقات فيه اليد. تيرا فيه صفاليه وخدا التليفون ديالو عيط الريكي اللي كيسحاب ليه كيهضر مع خوه، حتى كيلقى القرع اللي كيهضر معاه عرف صفال خوه. قال له كيفاش باقي عايش، كان عليا نصفي لك بفردي. القرع قال له هاد السلسلة اللي عند خوك راه خطيرة. راس لمسان صعر قال له هذيك راه ديال الاب ديالي هداها لينا وراه اغلى ما عندنا. القرع قال له من بعد ما صفيتها خوك دابا انت اللي غادي تقلب عليا ماشي انا. اقطع عليه قصد السبيطار كان حداه. دخل ال pharmacien دا لواحد الشيباني النوبة اللي بقى كينقر عليه، يا هاد الجيل ما بقيتوش كتحترموا الناس الكبار. جات عنده وحده قالت لي شنو خاصك، قال لها بغيت مضاد الايبين، قالت لي ما غاديش نعطيه لك، تسناني واحد الدقيقة هنايا. دخلت للداخل واحد كان في ال pharmacien كان عارف ديالاش، قال له هاد المضاد اللي بغيتي راه كاين في دوك البخاخات ديال النيف اللي قدام. القرع هز ستة ديال القرعات وتحرك. خدنا لداخل كانت كتعلم في البوليس. القرع خارج من السبيطار خوا كاع دوك ستة القرعات في نيفو. البوليس كانوا في السبيطار شافوه تحركوا تابعينو وهو غادي هارب حتى دخل لواحد الغرفة كان فيها واحد المريض. هز بيجامه ديال السبيطار لبسها وتحرك خارج بحال اللي واحد من المرضى. شافوا البوليس تحركوا تابعينو وهو غادي عافط. بانوا ليه شي اطباء غاديين بمريض لغرفة العمليات. عفط لعندهم شنق على الفرملي حط ليه فردي في الراس، قال له دابا غادي تعطيني حقنه ديال الايبين. كيدور كيبانوا ليه البوليس جايين، كيقول لهم اللي قرب غنصفيها ليه. فرملي جبد ليه الحقنات عطاهم ليه. القرع بان ليه جهاز ديال الصعقات بالضوء، قال الفرملي صعقني بيهم ودير الحد الاقصى ديالها. دار داكشي اللي قال ليه حطهم ليه في صدرو، طيروا الاسانسور. بدا هابط فيه وبدا كيحس بالدوخه، جبد يعمر الحقنة. الدكتور كان قال ليه دير 10 مليلتر. القرع عند بالو كل ما زاد في la dose كل ما غيبقى مزيان. عمر ال100 ودقة في العروق ديال يدو، مع داز 30 ثانية العروق طونداو والقرع جهل. مع تفتح الاسانسور اخرج عافط كيجري الشارع بيجامه السبيطار وغادي وكيخيط في الزناقي. القرع ولا صاروخ، ما بقاش كيحس براسو حتى شكون هو. عيط عليه الدكتور، امدرا خديتي الحقنة؟ قال له خديتها. قال له شحال خديتي؟ قال له 100. قال له اش درتي القرع؟ ياك قلت لك خذ غا 10. دابا قلبك غيبدا يضرب 190 والجسم ديالك غادي يسخن من الداخل. دابا غير بقى صابر تنوصل لعندك، بقات لي غير شي نص ساعة في الطيارة. القرع ما قطع معاه كيشوف واحد الرباعه كيتفرجوا في الاخبار كيقلبوا عليه البوليس وكيقولوا اللي شافوه يعلم البوليس. واحد شاف القرع حداه مخنزر فيه، صمك ودار راسو بحال اللي ما كيعرفوش. القرع دار بان ليه واحد البوليسي بموطور واقف في stop، اتحرك لعنده طير ليه سلاح اللي حوليه. البوليسي مشى يجيبو، القرع طلع ليه الموطور، البوليسي ساق ليه اللور، بدا كيدور بيه تلاحو عفط. والقرع داك la dose اللي دفع طلعت ليه الدماغ، طلع فوق الموطور ولا كيحس براسو طاير في السما. تا جاب الربحه دخل لواحد القهوة فرش خليم الطبالي، حتى كيسمع التليفون كيصوني، كان ضربو في التقاشر. جاوب كانت اف خطيبته، قالت لي صونيتي ليا راني كنت ناعسه. قال لها ياك بعدا نعستي مزيان وفقتي مرتاحة وتسنيني انا جاي عندك للدار. قالت لي غادي تجي تلقاني موجده راسي نخرجوا. القرع هز الموطور وعفط. في نفس اللحظة اللي كيوصلاتو يدخل اللي مقطعه، كعاو قال الرجال وبغيتكم تجبدوا ليا من تحت الارض. في الجهة الثانية القرع وصل لدار خطيبته، قالت لي كي درتي وصلتي عاد قطعت معاك وراني باقا كاع ما وجدت راسي. قال لها واش تفرجتي في الاخبار اليوم؟ قالت لي لا راني يلاه فايقه. قال لها راني حقون بالسم وما بقاش ليا بزاف ونموت، يلا غادي نمشيو نتزوجوا ونكتبوا العقد، سيري لبسي شي حاجة ويلا. كيسحب لها غير كيضحك معاها. القرع مشى طال من السرجم، بان لي جوج من الرجال ريكي وصلوا للحي، خرجوا من الدار. اف قالت لي راني نسيت الدواء ديالي. رجعت جا اتصال في ال fixe، القرع مشى صاروخ، عارف غادي يعيطوا يعرفوهم واش كاينين في الدار. شد اللي كيعيط خبط لي راسهم على l'interphone ورجع صاروخ عند اف اللي ما حسات حتى شي حاجة. تحرك هو وياه خرجوا. القرع بان ليه الثاني واقف كيتسنى صاحبو، خوا الاف ال sac في الارض هبطات كتجمع فيه. القرع عفط عند الثاني شدو طردق ليه عنكو ولاحو في ال piscine ورجع عند اف ما داش ما جابت. تحرك هو وياه الحي الصيني، جلسوا في واحد المطعم كيتغداو. القرع قال له غادي نعاود لك الحقيقة، انا راه ما خدام في شركة الالعاب لا والو، انا راني قاتل ماجور، وهادي شي يومين كنت في واحد المهمة نصفيها لدون كيم اكبر زعيم عصابة في لوس انجلوس، ولكن ما صفيتهاش ليه وقلت ليه غادي نخليك تعيش بشرط ما تبقاش في هاد المدينة خوي منها على الاقل في 48 ساعة اللي جاية. وقال لي هادشي كامل درتو على قبلك، نبعد على الحياة الاجرام ونعيش معاك، في المقابل ديال هادشي اللي درت دقوا فيا حقنه ديال السم. ما فهمت والو، قلت له واش كديروا هكا باش نتفارقوا؟ جيني نيشان للصراحه. ناضت خرجات كاعيه تبعك كيقول لها راني قلت لك الحقيقة، حتى بدات كتشد الدوخه. جاء اتصال من كايلو، قال له راني عرفت فين كاين ريكي اللي كتقلب عليه، راه كاين في المصنع ديال دون كيم. القرع عرف ريكي شادو، اسمح في اف وتحرك شي الطاكسي، صايق بيه واحد العنطيش شاف القرع سخفان، قال له مالك اش واقع لك كيما غتموت لي هنا في الطاكسي؟ قال له لا راني غير عيان. العنطيش جبد واحد القرعة وقال له شرب هادي وتفكرني، راني كنشرب بحالها، شوف البرا قداش رداتها ليا. القرع داير بحال القادوس اللي قالوا لي شي حاجة كيشربها. هبط على القرعة، داز دقيقة القرع توقد، تا وصلوا للمصنع، جاب الدورة وطلع للسطح ديالو. بان ليه واحد من رجال ريكي توقف عليه، قال له فين هو كايلو؟ قال له راني ما عرفتش فين كاين. القرع هزو لاحو من الفوق وهبط كيلقى كايلو ميت واقفين حدا رجال ريكي اللي قالوا ليه راه كارليطو اللي طلب منا نجيبوك هنايا تموت، راه كاع المدينة خربتيها. وليتي غا انت اللي شاد التلفازه كدوز في الاخبار. حتى طلعات عندهم اف في الاسانسور، كانت تابعه القرع اللي بدا كيتيرو فيهم، شبكوها قرطاس. تحرك هارب الاسانسور، مع بغى يدخل جات في قرطاسه للرجل وكيقول اف لاش تابعاني لهنا، وهي غير كتغوت تهبطوا لتحت. العمال جالسين كيخيطوا واخا كيسمعوا القرطاس شابك الفوق. patron واقف عليهم كيقول لهم كملوا خدمتكم. القرع كيدور كيبان ليه واحد بوكرش كيقلب عليه، جاب عليه الدورة شدو طير ليه سلاح وخشى ليه يدو في ماكينة الخياطة. اصحابو هبطوا بداو كيتيريو عليهم. القرع جر اف وخرجوا هابطين من السلوم، تهبطوا لتحت. اف قالت لي راني جيت تابعاك باش نتاكد من كلامك باللي قاتل ماجور. هز راسو بان ليه واحد تيرا فيه طيحوا لعندو وقال لها دابا تقتي. جرا وهي كتغوت، رجال ريكي كيتيريو عليهم. هزا وخشا في الطوموبيله وطلعوا عفط، رجال ريكي تابعينهم كيتيريو عليهم. القرع جبد سلاح وفرانا خلى الطوموبيله قربات منه. تيرا في اللي سايق تهنى من الطوموبيله، بقات ليه وحده قلب ال volant لا شر ويد. تيرا في اللي سايق الطوموبيله الثانية حتى دخلوا في واحد السياج وهبط قصد الطوموبيله صفا الجوج اللي كانوا فيها، ورجع طلع الطوموبيله وعفط. تبان ليه واحد المحل ديال droguerie، فرانا وهبط كيعرج بركبته اللي مضروب فيها بقرطاسه. هز المسمار وكيطرق في الركبة. تبعتات معاه اف قلت له اش كدير؟ قال لها راه ما بقيتش كنحس بها. حتى عيط عليه الدكتور قال له نص ساعة وانا كنعيط ليك، انا في العيادة جي لعندي. 10 دقائق كان عنده، دوز ليه السيروم فيه شي مواد كيماوية اللي تنظم ليه ضربات القلب. القرع قال له اذا ما كاينش علاج لهذا السم. الدكتور قال له السم انتشر لك بزاف في الجسم ديالك، انا غير كنحاول نعطل لك المفعول ديالو غير واحد المدة، امورها تقدر تودع في اي لحظة، خاصك على الاقل هاد المدة تدخل العناية المركزة ترتاح فيها. القرع قال له بغيتك تخليني نوقف على رجلي غير ساعة وحده ومن بعد ما كيهمنيش نموت. من بعد صونا على ريكي قال له غادي ندير معاك واحد الصفقة، غادي نعطيك السلسلة ديال خوك، في المقابل غادي تعطيني الدواء المضاد ديال السم اللي عطيتيني. قبل وقال له فين غنتلاقاو؟ قال له من هنا 20 دقيقة في البلاصة ديالنا. القرع وجد راسو وتحرك داير في دماغو جوج حوايج، يا يساليهم معاه يا يصفيها ليهم. وصل الاوتيل في الدخلة ضرب على رجال ريكي، قصد الطواليت قلب الجهاز تنظيم الضربات ديال القلب اللي ركب ليه الدكتور، لقاه خدام جبد سلاح عمرو قرطاس وخرج طلع في الاسانسور، جبد واحد القرعة ديال الفنيد ديال الطاقة اتكى عليها كاملة. مع وصل الفوق لقى جوج من رجال ريكي كيتسناو، حيدوا ليه سلاح وداو لعندو قابلو فوق السطح ديال الاوتيل، ولقى جالس معاه حتى كارليتو. راس المسن قال لرجالو عاودو قلبوه، لقاو عنده جهاز ديال تنظيم ضربات القلب طيروا ليه. كارليتو قال له غادي ناخذ لك هادي راني محتاجها. القرع بدا كيضحك على راس المسن، وليتي فحال الكلب عند كارليتو، قال لك اسي اسي attaque attaque. راس المسن مرضى جبد سلاح نيش عليه بغى يصفي ليه. كارليتو قال له جلس الارض. القرع قال له راك سمعتي؟ قال لك اسي. راس المسن صمك وجلس. كارليتو جبد واحد الحقنة معمره بالسم الصيني باش يدق في القرع، قال لرجالو كتفوا ليا. القرع نيش بيديه بحال الفردي وبقاو كيضحكوا عليه، قالوا دا تسطا. حرك يديه لواحد من رجال كارليتو وضرب بيديه بحال اللي تيرا بسلاح، حتى جات فيه قرطاسه تصفات ليه، ما فهم والو شكون اللي دار هادشي. حتى حضر دون كيم ورجالو مور القرع اللي كان متفق معاهم يتبعوه لهنا، بداو مكبتين قرطاس بيناتهم، ما كاين غير تيري فيا نتيري فيك. على برا الاوتيل وصلوا البوليس طالعين لعندهم وهما مرونين الفوق. القرع هز واحد القلعة ديال الشراب شير على راس المسن طير ليه سلاح، ما بغى يرجع يهزو جات فيه قرطاسه طيرات ليه صباعو. كارليتو عيط هبطوا ليه الهليكوبتر تهربوا. راس المسن هز الحقنة ديال السم، حتى واحد من رجال دون كيم لحقن بولاجيت كارليتو، دفع الحارس الشخصي ديالو عليها فرقعات ليه مصارنو. كارليتو سمع الهليكوبتر جاي يتحرك عافط، تبعو من اللور راس المسن. القرع شداتو الدوخه ولات كتبان ليه غا الضبابه، كيحاول يصفيها راس المسن مع كيشوف غا الضبابه، ما جاب فيه حتى شي قرطاسه. تحرك كيجري تابعو حتى بان ليه كارليتو غادي يطلع الهليكوبتر، عفط لعندو جرو مع بغى يصفيها ليه. ابعت موراه راس المسن دق فيه حقنه ديال السم الصيني وجبد سلاح وقال كارليتو انا الكلب ديالك، تيرا فيه صفا ليه وطلع الهليكوبتر حط على ال pilote فردي قال له ديني من هنا. مع تحرك بالهليكوبتر القرع لصق فيها، طير راس المسن سلاح وبدا شير فيا نشير فيك. القرع كيحاول ما يفقدش التوازن ديالو، راس المسن كيدفع فيه باش يلوحو وكيقول له ساعتك سالات. القرع قال له اليوم غنموت انا وياك، شير فيه وجرو تلاحو بجوج. راس المسن كيقول له اعتقني، القرع طردق ليه عنقو في السما صفا ليه، شاف راسو حتى هو غادي يودع. جبد التليفون عيا ما يصوني الاف ما كتجاوبش، خلى ليها رسالة وقال لها بغيت نودعك راه وصلات ساعتي. حتى وصل للطاع على واحد الطوموبيله تردخ معاها ورجع طاح للارض. وتا لهنا غادي يسالي الجزء الاول ديال القرع، نتلاقاو في الجزء الثاني. كنتمنى يعجبكم وتخليو لنا شي like و commentaire. تهلاو.